السلام عليكم، دوز الاسلام انترينور ناسيونال دو كايتساف. بون جيتكم اليوم باش نديرو توتوريال جديد راح نهضروا فيه بيان سور على لي ريغل دو بريوريتي. لي ريغل دو بريوريتي بيان سور كاين 3 ريغل دو باز باش تعرف لي ريغل دو بريوريتي اللي هما لي زالور، لي زامور و لو اوفون et sous le vent. Donc, il a maintenant que تعرف les allures et les amures au vent et sous le vent, bien sûr, ماكش راح تقدر دير les règles de priorité. Donc, تبعوا معايا وراح تعرفوا bien sûr les allures, les amures et au vent et sous le vent. تشوفوا معايا. Donc, كيما قلت لكم bien sûr les allures et les amures ou au vent sous le vent. Bon, نعطيكم un petit point de vue. Donc, le point de vue سهل, le plus simple, c'est très simple bien sûr. قبل ما نقول لكم بابور تريبور ولا نقول لكم غوش ادروات سي تري فاسيل، سي فريمون حاجه سهله مهله. الا تشوفوا حنا كي نكونوا صغار يقول لك هذه هي الجنه وهذه هي النار. دونك لابار تاعك في الكايتاف عندك ان كوتي روج وعندك ان كوتي بلو ولا ان كوتي فير ولا ان كوتي بلون. دونك هذه هي الجنه، لو كوتي فير لو كوتي بلو لو كوتي بلون. لو كوتي روج بيان سور الي يونيفرسال، كي نكونوا صغار يقول لك هذه هي النار، دونك هذه هي اللي تشد بها لو كوتي روج تاعك. دونك لو كوتي روج تاعك هو اللي ما فيهش لا بريوريتي. دونك روج ما تجوزش، ما كاش بريوريتي. يدك اليمنى اللي تحي بها واللي تاكل بها دونك هي اللي راح تمشي بها فيغ لافون. دونك الا كنت تمشي بها بالجهه تاعك اليمنى فيغ لافون، جهه القدام تاعك كيما نقولوا حنايا بلو كايتسيرف نقولوا سي لو تريبور امور. لو تريبور امور تاعي هو يدي اليمنى. دونك الا ما شفيتش على تريبور وما شفيتش على لا دروات تاعك، اشفى بلي هذه اليمنى اللي تاكل بها واللي تحي بها كي تكون تصلي هي راح تمشي بها القدام. دونك الا كنت تمشي بهذه تاعك القدام tu es prioritaire. دونك كي تكون انت بريوريتير tu تكمل قباله في لا تراجيكتوار تاعك، ما تدور ما والو. الا ما كانتش عندك لا بريوريتي وكنت نافيغي بالجهه اليسرى تاعك للقدام، ما عندكش لا بريوريتي، لازم لي يكون عنده بريوريتي تخليه يجوز. دونك الا كانت عندك انت لا بريوريتي واش لازم دير؟ بيان سور تكمل في الشومان تاعك. دوك قلناها كي تكون تكمل في الشومان تاعك، دونك الا كانت عندك لا بريوريتي كيفك ماكش راح تخلص، ماكش راح تخسر اون ديستونس، راك راح تربح اون ديستونس. دونك اللي يكون جاي هو اللي يخسر لا ديستونس. واش يدير؟ يجوز سو لو فون، ما يجوزلكش او فون باسكو راح يقطع لك الطريق. انت عندك بريوريتي، راك تمشي بيدك اليمنى لقدام، راك تريبور امور، دونك تي بريوريتير، ما تبدلش لا تراجيكتوار تاعك. اللي ما عندوش لا بريوريتي هو اللي يبدل لا تراجيكتوار تاعك، ما الا با الدروا يجوز او فون باسكو يقطع لك الطريق، دونك يجوز سو لو فون. الا جا سو لو فون تاعك انت واش لازم دير؟ اوتوماتيكمون الا كان هو سو لو فون راح يحبط لو كايت تاعو. سو حبط، انا راني او فون، او فون تسمى انا نطلع الكايت تاعي وهو يحبط، انا نطلع، انا نكمل في لا تراجيكتوار تاعي وهو يحبط الكايت تاعو ويجوز سو لو فون تاعي. هذه سي لا ريغل دو باس بيان سور. دونك ان ديباسمون، الا كنا نديرو ان ديبلاسمون، ان ديباسمون كيما نقولوا دوبلي، راك راح دوبليكش واحد كساسوا ابابور ولا كساسوا طريبور. بيان سور كي دوبلي واحد ما تقدرش دوبليه ماشي في لوطوروت، ماكش راح دوبليه ا غوش، راك راح دوبليه سو لو فون، ما تروحلوش او فون. باسكو علاش ما تروحلوش او فون؟ حنا كي نكايتيو توجور دو فون. دونك انا ماشي راح ندور راسي ولا عندي ريتروفيزور نشوف شكون كاين مورايا، نو، مي نقدر نشوف قدامي. دونك الا هذاك اللي راح يدوبليني يجي قدامي اوتوماتيكمون انا غير نشوفو بلي راهو الى بلوس دو فيتاس دو مو كو مو، هو يبراتيكي خير مني الكايتسير وعنده لا فيتاس خير مني. واش ندير انا؟ الي سو لو فون هو يحبط، انا شوي او فون طلع. دونك كون جو سوي او فون، او طلع الكايت تاعي، هو الي سو لو فون يحبط الكايت تاعو يدوبليني. فوا يدوبليني سي بون، يعاود يطلع لا تراجيكتوار تاعو يدير واش يحب، انا راني مورا سي بون خلاص. دونك هادو هما لي ريغل دو باز. عندنا اون اوتر ريغل، راك تمشي مور واحد، بون ماشي داخله في لي بريوريتي كساسوا بابور ولا كساسوا طريبا، راك تمشي مور واحد والحق الان اوبستاكل، راك تمشي موراه وهو الحق لي روشي. الا راك كنت تمشي موراه ويدير لك لو جيست تاع هكذا تاع راح ندور، الا نسى ما دارش لو جيست انت اوتوماتيكمون راك تمشي موراه، شفت بلي قدامه ان اوبستاكل يفا فير دومي تور، انت تو في دومي تور قبله، دور قبله، ما تسناش حتى يلحق الاوبستاكل ويدير لك هكذا باش يدور. هو الحق تماك باينه راح يدور، انت تاني تدور معاه. لانفيرس سي لا ميم شوز، الا كان يمشي لهاد الكوتي هذا يلحق الاوبستاكل دور وهذا مكان. دونك سي تري فاسيل. شوفوا معنا نكملوا. قلنا باش تعرفوا لي زالور اي لي زامور ou au vent et sous le vent. Donc concernant les armures, عندنا un principe تاني très simple اللي راح تشوفوه معايا دوكا. دونك لو برانسيب هدايا سي عندنا لا بلونش تاعنا كاتوين تيب هكذا، عندنا
les footstraps, le crochet taillé. Voilà. Donc, la twin tip, on peut aller dans cette direction et on peut aller dans cette direction. Donc, ça, là, pour les armures, on va diviser la planche tana en deux. Imaginairement, adna, le côté tana, c'est le côté droit. Ou bien sûr, c'est le côté gauche. Voilà, هكذا عندنا اليمين هنا اليسار هكذا. دونك إلا كنت نافيغي هاد الجهة هادية اللي هي اليمين تاعي لا دروات تاعي جو سوي بريوريتير. إلا كنت نافيغي لو كوتي غوش امور تاعي جو ني با لا بريوريتي. بصح في الماء لا بارتي هيدروليك تاعنا ما نقدروش نقولوا دغوات، ما نقدروش نقولوا غوش. لا دوكا دخلنا في البحر، دخلنا في لا بارتي هيدروليك تاعنا، دونك يفو ابليكي كيما نقولوا لو بون تيرم. دونك لو تيرم تاعنا سي لو بابور اي لو تريبور. دونك باش تشفاو على البابور والتريبور عندي ان برانسيب تري سامبل اللي علمه لي بابا. كتبوا باتري، اون باتري، باتري تري سامبل باتري. الوغ نكتبوا هنا با ومنها نكتبوا تري. شوفوا معايا كتبنا با تري. alors automatiquement maintenant c'est le bâbord ou maintenant c'est le tribord. Très simple. donc كتب في راسك با تري ça s'écrit de la gauche vers la droite, donc bâbord tri tribord. Très simple باش تفهم. donc يدك اليمنى c'est le tribord amur, وكي تكون تنافيغي بيدك اليسرى لا غوش تاعك سي لو بابور امور. دونك حنا بريوريتي تاعنا سي لو تريبور امور. فوالا بلو سامبل كو سا ما تلقاش. اكتب في راسك با تري بابور تريبور. دونك بعدنا شفنا لي زامور، دوكا راح نشوفو لي زالور. دونك لي دارو لا فوال بيان سور يعرفوا لي زالور. دونك كي تكون تمشي عندك الريح يجي دون ديريكسيون، باش تروح لا ديريكسيون تاع الريح حنا بلا فوال ما نقدروش نقابلوا الريح. دونك واش نديرو؟ نمشيو او بيربونديكولار تاع الريح كيما نقولوا، نشريو لو سونس اوبوزي تاع الريح. دونك هادو هما اللي يعيطوا لهم لي زالور. دونك لي زالور في لا فوال نعرفوهم، عندنا لو بريسيري، لو بري، لو ترافير، لو لارغ، لو غران لارغ، لو فونت اريير. في لو كايت ما عندناش لو بريسيري وما عندناش لو بون بري، عندنا ديريكتومون لو بري. دونك راح ندير لكم ان بتي شيما هنايا ان ديسان تعرفوا فيه كيفاش يمشي الريح. دونك عندنا الريح يجينا من هاد لو كوتي هدايا. هدايا سي لو فون. دونك لو فون يجينا من هاد لا ديريكسيون كيما راكم تشوفوا. فوالا فوالا داك جات هادية تبدا تنحي لي في الكريون. استناي نحي يدك. دونك سمحوا لنا على لو بتيت انسيدون بيبيتيك هذاك تاع البيبيه اللي صدمت عليا. دونك نكملوا. دونك قلنا بور لي زالور عندنا لا بروميير دي شوز سي لو فون. دونك كي يكون الريح هكذايا حنا نعرفوا بلي كايت كونط اون نافيغ دو فون نقدروا نروحوا بهاد لا ديريكسيون هكذايا ونقدروا نروحوا لا ديريكسيون اوبوزي هكذايا. دونك هدايا سي لا نافيغاسيون بازيك، سي لا نافيغاسيون اللي تكون فيها كيما نقولوا لو بلو كونفورتابل بوسيبل. الكايت ما يجبدش بزاف، لا فيتاس تكون مليحه. دونك هذه هي لا بوزيسيون كي تروح هكذا ولا تروح هكذا واش يعيطوا لها لو فون دو ترافير. هدايا سي لو فون دو ترافير هكذا. هذه سي لا بوزيسيون كيما نقولوا اللي يكون فيها البنادم لو بلو كونفورتابل بوسيبل. دوكا كي راك حايب تطلع للريح، دونك باش تطلع للريح يفو نافيغي او بري. دونك هايديك لا نافيغاسيون او بري كيفاش تكون. دونك راك رايح تطلع للفوق، دونك تي اون تران دو نافيغي او بري. فوالا لو بري. دونك لو بري سي لا ميم شوز لوت كوتي هكذا، سي لا ميم شوز دو لوت كوتي. لو ترافير سي لا ميم شوز دو لوت كوتي هكذا. دوكا عندنا باش تنافيغي باش تحبط باغ اكزومبل تحبط لا بلاج ولا تروح تريكوبيري لا بلانش تاعك من هنايا. دونك لا بروميير بوزيسيون سي لوبوزي تاع لو بري سي لو لارغ.
هدايا سي لو لارغ. لوت كوتي كيف هذا اللي منا سي لو لارغ. دونك لو لارغ هاوليك لو لارغ. هذا لو لارغ كي تروح تريكيبيري بلونشا ولا تحبط لتحتها. جوست موراه واش عندنا لا بوزيسيون لي موراه يعيطوا لها لو غران لارغ. فوالا دونك هذاك لو لارغ هذا سي لو غران لارغ. لا ميم شوز لوت كوتي كي تنافيغي من الجهه الاخرى سي لو غران لارغ. كي تكون تمشي الريح موراك كاريمون مور ظهرك يعيطولو فون تاريير. بيان سور لو فون تاريير اللي نعرفو حنايا لو داون ويند. فوالا لو فون تاريير. دونك قلنا هنايا سي لا نافيغاسيون لا بلو كونفورطابل بوسيبل. لو بري هنايا تكون فيها شويه جبيد، يكون فيها شويه فيزيك، شويه سكوات، شويه رجلك توجعك في الطلعه، هذا وهدايا. لو ترافير قلنا سي لو كونفور. لو لارغ و لو غران لارغ عندهم خاصيه ثانيه. كي تكون تنافيغي في اللارغ ولا في الغران لارغ واش يصرالك تولي تبلاني، تولي تمشي فوق الماء. دونك سكيفيك لي لين تاعك راح يديطونداو، راح تسبق شويه الكايت تاعك. دونك لازم تكون يدك خفيفه في الكايت، لازم تقعد بابيوني به. دونك تقعد تجيبو دو دروات ا غوش دو دروات ا غوش دو دروات ا غوش باش يقعدوا لي لين طوندو تاعك. هذه في اللارغ و في الغران لارغ. في الفونتاريير كيف مي سي اونكور كيما نقولوا يزيدوا يترخفوا كامل لي لين. دونك واش تقعد دير؟ تقعد تجيبو الكايت تاعك تجيبو بابور، تجيبو تريبور، تقعد تلعب به هكذايا غوش دروات غوش دروات غوش دروات باش يقعد في لا زون دو بويسونس ويقعدوا لي لين تاعك طوندو. دونك هادو هما اللي رانا نشوفو فيهم سي لي زالور اللي شفناهم قبيله سيتي لي زامور، وهادوما سي لي زالور. دونك اون فوا توليو تنافيغيو تفهموا بيان سور هكذايا وشنو هما لي زالور. فوالا دونك نشوفو بروشينمون برك افيك اون ايماج بلو واضحه شويه افيك ان ديسان اللي ان شاء الله دوك نلقى سور انترنت. هيا تو سويت. دونك واش بقالنا لو اوفون سو لو فون. دونك باش تعرف لو اوفون سو لو فون بيان سور دونك حنايا كونت لو فون il vient de ce côté. حنايا معروفه باللي في الكايت سيرف اون نافيك دو اوفون. دونك انت تكون واقف هنايا هكذايا هكذايا الريح مور ظهرك. دونك كي يكون الريح مور ظهرك واش دير انت؟ دير اون لين ايماجينير. دونك هاد لا لين ايماجينير راح تكور من الكور تاعك للور ومن الكور تاعك للقدام. دونك واش راهو مور ظهرك كامل إلي او فون. واش يكون مقابلك منا من تحت راح يكون سو لو فون. دونك إلا انت كنت هنايا ويكون موراك بنادم ولا تكون موراك حجره، هذه حجره حجره، الحجره هذه راهي او فون بارابور ا توا. لا زون اللي لازم تكون ديجاجي سي لا زون سو لو فون باسكو الريح هنايا ادميتون كو الريح يطبع. دونك يطبعني الريح، الا يطبعني يجيبني لهنايا، راح يجيبني كي كان ان اوبستاكل هنا قدامي راح نخبط فيه حجره عاديه. دونك سكيفيك لازم سو لو فون il n'y ait aucun obstacle. هادية كونسيرنون بعداك نشوفوها في لو سبوت. هادية برك باش نعطيكم برك ان بتي بوين فيو على او فون اي سو لو فون. دونك واش كاين مورايا كاع سي او فون، واش يكون تحتي سي سو لو فون. دونك هاد لا بيير الي او فون، هاد لا بيير الي سو لو فون. لو فون راه مور ظهري. دونك tout ce qui se trouve مور ظهري il est au vent. tout ce qui trouve قدامي كل حاجه راهي قدامي راهي سو لو فون، راهي تحت الريح، واللي راهي مور ظهري راهي للريح من جهه الريح. فوالا دونك هذه او فون اي سو لو فون. تري سامبل. اوقف حل يديك واش راه مور ظهرك ومن الجهه اللي يجي منها الريح سي او فون، والجهه اللي قدامك سي سو لو فون. فوالا عندنا تانيت لي راغل انكورتونابل، لي راغل اللي ما فيهمش يعني لا نقاش لا بابور لا تريبور. كي يكون واحد فرمل سي تري سامبل، ما نقولوا راهو في الماء
نقولوا راهو رايح للماء راك فرمل تو سامبلومون. واحد راه فرمل ديكولا الكايت تاعو، حنا واش نقولوا في الكايت؟ طلع ادخل ما تقعدش فرمل، باسكو رمل سي لو دونجي، سيكوريتي تاعك سي في الماء. الكايت يخطفك في الرمل يخبطك تاكل الرمل، مي يخبطك في الماء تشرب الماء، دونك تشرب الماء خير ما تاكل الرمل. انفان في زوج ماشي مليح. بغاف دونك غير طلع الكايت تاعك واش لازم دير؟ لازم تدخل للماء. دونك هنايا راك داخل الماء، شكون لي بريوريتير؟ اللي راهو جاي من البحر وراهو خارج للرمل، ولا اللي راهو في الرمل وراهو خارج للبحر؟ بيان سور لا رègle دو باز ولا بريوريتي سي سولوي اللي راهو في الرمل. قلنا اللي اون دونجي راهو في الرمل راح ياكل الرمل، دونك سكي فيك اللي راهو في الرمل اللي اون دونجي غير يطلع الكايت تاعو يدخل الماء. اللي كان جاي كساسوا بابور كساسوا تريبور، الا راه جاي تريبور امي ولا جاي بابور امي عاود يدير دومي تو ويخلي اللي راهو خارج من الرمل يخرج، ومن بعدك يجي هو باش يخرج للرمل. اللي يخرج للرمل بيان سور غير يدخل يحبط الكايت تاعو، ما يقعدش يكسر مع الناس ولا الكايت تاعو في السما. هذيك فوالا سي بريمورديال. دونك l'oublier c'est un sport bien sûr, comme tous les sports il faut être fair play. لازم الواحد يسامح يباردوني. دونك ماشي نقولوا حنايا اللي يكون يمشي بيدو اليمنى لو تريبور امور il est prioritaire que خلاص لا بريوريتي سي بريمورديال. ما كاش انا بريوريتير نكسر الدنيا سي بون، لا راك بريوريتير راك تمشي. بعد ان سارتان مومون تشوف 70 واحد جاي، ماشي 70، تشوف 3 3 كايتر ولا 4 5 لي كايتر جايين. بون كي تشوفهم نتايا يبانوا لك باللي انت كي راك طالع هما راهم كاع اوفون، دونك باش يجوا كاع سو لو فون هكذا ويخلوك تجوز نتايا شغل كيفاش كاع يحطوا هكذا ويجوزوا على جال انا وانا واش نكون انا. معليش هيا سي بون مام يا سيدي انا نفس على قلبي ونخلي لا بريوريتي فوالا فوت فيغ بلاي. دونك يجوا 4 ولا 7 ولا مقابلينك ماشي هذوك 7 لازم كاع يجوزوا سو لو فون كواكو سي لو ريغلومون مي il faut être des fois faire play. دونك هذوك 7 باش تشقيهم كاع يجوزوا كاع سو لو فون معليش قال انا نروح لهم سو لو فون خليهم يجوزوا معليش نفس على قلبي. دونك il faut savoir que des fois il faut être fair play. نهضروا fair play quand il s'agit de pratiques normales. Ça dans une course la règle de priorité c'est la règle de priorité ما تتبدلش. فوالا دونك الا كنت تمشي وجماعه مقابلينك دي فوا لازم تسامح و tu cèdes la priorité aux autres, mais la priorité تقعد هي ما تتبدلش. c'est le tribord à mur qui est prioritaire. Voilà donc normalement on a tout dit. إلا عندكم كاش سؤال ابوزيو هنا لا كيستيون من تحت، ولا عندكم انستغرام فيسبوك وزينو لي كيستيون، حاجه اللي عرفتوها ما عرفتوهاش، حاجه اللي غابت لكم ما فهمتوش حاجه في لي ريغل دو بريوريتي نديرو لكم اون اوتر فيديو ولا نجاوبو لكم ديريكتومون. فوالا سو سو دي زد كايت سيرف ترحب بكم كامل اللي حب يتعلم مرحبا به. ونزيدو نفكروكم الى حبيتو براتيكيو الكايت سيرف c'est jamais avec des vidéos sur le YouTube. Adressez-vous à une école ou là un formateur professionnel les عنده niveau. Voilà. Donc نخليكم et à la prochaine tuto inchallah. Ciao.